صباح الخير. في ظهري جامع احمد ابن طولون، لازق فيه متحف اسمه متحف جاير اندرسون. مين جاير اندرسون؟ ده الشخص الاجنبي اللي ليه اسم متحف باسمه في مصر. ده ضابط طبيب انجليزي جه وقت الاحتلال، عاش في مصر، حب مصر وابتدى يقتني من ثروات مصر، ابتدى يشتري تحف. يعني عشان تبقوا عارفين بس هو كان في انهي حقبه. هو يعني من اوائل الناس اللي دخلوا مقبره توت عنخ امون مع هوارد كارتر. اشترى التحف دي وعمل بيها متحف خاص بتاعه، وبعد كده سابها للحكومه المصريه عشان تتعمل متحف. طبعا هو مش ملاك، هو زي ما ساب لنا حاجات، في حاجات باعها المتاحف بره وفي حاجات اداها هديه المتاحف بره. هنخش متحف جاير اندرسون وجامع احمد بن طولون ونحكي. ده سبيل جوه البيت. تمام. ومتهيألي ده البيت الوحيد اللي جواه كان فيه سبيل. عامة السبيل يبقى بره البيوت، بس ده البيت الوحيد اللي باب السبيل بتاعه داخل المنزل. معظم الأزبلة بيبقى بابها خارج. 9 متر عمق الخزان، 500 متر مكعب، 3 اوض تحت. ده منظر الخزان. البير من تحت، الأوضة دي الأوضة اللي احنا فيها، وهنا مفروض بقى الأوض بتاعت المية، بس هي نشفت دلوقتي. ها؟ لا ما زال حضرتك في مية. ها؟ بس مياه جوفية مش مياه صالحة للاستخدام الآلي. وفي أساطير بقى على السبيل ده. مظبوط. ايه بقى الأساطير اللي على السبيل؟ أساطير أصول سفينة نوح، تضحية إبراهيم، حيرة سحرة فرعون، أحمد بن ابن مسجده، شاهد البيت، البئر المفتون، سلطان وطوات. دي الأساطير كلها. ثعبان الخير، كل الحاجات دي قصص. سلطان الوطويط. سلطان الوطويط ده الجن والسبع جنيات اللي بيحرسوا البير، مش كده؟ مظبوط. صح. بس مش هو ده ساعات. امال البير بره هوريك حضرتك. مش البير ده؟ لا. اهو ده، والسبعه نايمين اهم جنبه. يعني بير تاني؟ هوريك سيادتك في الحوض. يلا بينا. ده البير اللي بيحرسه الجني الطيب وبناته السبعه. وفي الليله القمريه يرموا حجره تشوف صوره حبيبها او يشوف صوره حبيبته. ده الجرس، تخبط تحط الحاجه في السبت ده، الشاي والاكل، وهوب يتسحب على فوق عشان يقعد على التراس يشرب الشاي بتاعه ويستمتع. يا الله الخلاص، وصليب يمين وصليب شمال. وفي هنا 2 كراس كمان. وفين بقى الاسلامي؟ ده اهو. نصر من الله وفتح قريب. ايوه يا الله يا محمد. تمام. ادي الاسلامي والقبطي، يعني شايفين مفيش فواصل بينهم، واحد اللي يفهم برضه. دي قطع من نسيج قبطي من العصر القبطي. كل الحاجات دي الصلبان هو كان بيشتريها. داخل المتحف دي معمولة 1325 هجري. 23 من محرم 1325. ده خشب على قماش. ده هي سعادتك كلها خشب. لا اللي تحت ده حرير. خشب سعادتك. خشب ده؟ خشب برضه. خشب. انا شايفه قماش بس انت ادرى يعني. قلت ليه سعادتك كله خشب. اوكي. هي تحفة عامة يعني. مش كانت في معبد يهودي. كل الحقب التاريخية ممثلة في هذا المتحف. طبعا انا مش عارف مكتوب عليه ايه. لو حد يعرف بيقرا عبري ولا حاجة يبقى يكتب لنا مكتوب ايه. الكرسي ده بقى هنا ده طالع لقدام شويه. ليه؟ لان اللي هو المقرئ اللي هو بيقرا في نفس التوقيت بيبقى قاعد هنا، واللي مريح بيبقى قاعد جنبه لورا شويه عشان ما يبقاش قاعد جنبه. مظبوط. تمام. مكتوب بالفارسي ده مش هيبان، بس هو كده باصص لنا اهي، وادي جزمته ناحيتنا. نعمل كده، نروح نقف الناحيه دي، هتلاقيه باصص لنا والجزمه ناحيتنا.
دي بقى الأوضة الدمشقية، زي ما انتم شايفين أوض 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 أوض، وكل أوضة بثيم معين. دي اللي أنا كنت قريته إنه كان الخشب ده متاخد من قصر في الشام. قصر العظم أو بيت العظم في سوريا. في سوريا، تمام. وده مرايات على السرير كمان. مطعم الصدف. مش طبيعي، مش طبيعي، مش طبيعي. يعني الواحد عايز سقالة كده وينام عليها ويقعد يتفرج عليه، يقعد بس يتفرج كده. ده الخادم النوبي بتاعه، مش كده؟ ايوه تمام. وهنا بقى ده الدولاب ده شغل ايه، فارسي برضه؟ فارسي، عليه زخارف آدمية وزخارف نباتية. تمام. وايه بقى ده؟ دي الخزنة اللي أيوة. كان بيحوش تحتيها فلوسه، اللي هي طلع اللي تحت البلاطة. تحت البلاطة. دي البلاطة اللي كان يخبي تحتها فلوسه. البلاطة فاضية. طبعا دي من أساس البيت، ملهاش علاقة بجاير أندرسون. تمام تمام. هنا بقى كانوا بيحطوا هنا حاجات، وبعدين بقى دي هنا ايه، ليه يعني دولاب. ايوه تمام تمام تمام. دخلنا في الحجرة السرية. تبقى الستات قاعدة هنا وتقعد تبص على الرجالة. هو المفروض العكس، المفروض الستات فوق والرجالة تبقى تحت. ويبصوا على الرجالة من فوق. هي صغيرة جدا بس يعني بتفي الغرض. واتش يور هيد. والسقف كمان، يعني كله حتى السقف معمول حسابه. دي قاعة الحفلات. بصوا بقى، احنا لما كنا فوق في القاعة السرية كانت الحتة دي، وكاشفين بقى هنا لما في حفلة ولا حاجة يبقى كاشفينها. كل ده أماكن عشان الستات يشوفوا الرجالة بس ما يبقوش مجروحين منها. مشربية للشرب ومشرفية للإشراف. تمام تمام. دي المشربية بقى. أنا اشتريت الأولى دي وحطيتها فيها عشان أبين المشرفية من المشربية. تمام، يعني دي مشرفية. أيوه. ودي مشربية. هو سهلة، فهمناها خلاص. مشربية مشرفية. دي بقى الأصلية بتاعتها. جاير أندرسون اداها هدية لمتحف لندن بالبرونز، وفيها حلي ذهب. دي بقى مش أصلية، الأصلية هناك في إنجلترا. تخيل الأصلية اسمها في متحف لندن قط جاير أندرسون، مسمينا كده. نفرتيتي طبعا. دي بقى الأصلية بتاعتها في برلين. ده تابوت أصلي يا جماعة، أصلي. يعني very impressive. ودي حتت هنا دي أصلي برضه. وهنا هتحور. طاسة الخضة. دي طاسة الخضة، بيبقى عليها من جوه اعتقد ايات قرآنية وطلاسم برضو في ويتحط فيها لبن وتتساب بره بلح ويتقر عليك الكرسي وتبات ليلة في النبي، وتاني يوم تشربها وتبقى زي الفل. انا طول عمري فاكر طاسة الخضة دي حد بيقول واحد بخ. يعني كل واحد يخش اوضه يلاقي السقف حلو، يروح الاوضه اللي بعديها يلاقي السقف احلى. رومانيا. مش ممكن، ده كان بيشتري كل حاجه وبيشتري اي حاجه. طبعا.
يطرق الحب الباب فتدخل الحياة. صنعت وهديت لبيت الكريتلية. دي بيضة نعامة. بيضة نعامة بجد؟ بيضة نعامة أصلي، السائل اللي فيها تفرغ ومحفور عليها معالم للمناطق السياحية. أيوة الهرم أهو. مساجد كنائس نهر النيل اسكندرية، محفور عليها، مكتوب عليها القرآن: يا خير من دفنت في التراب وأعظمه عليه أفضل وادي الصلاة في كنيسة والسلام. اهي كمان اهي. كنيسة أيوة. وده نهر النيل اهي، في مراكب. تمام. دي بيضة نعامة بجد، أنا مش مصدق. وده لا. تلك آثارنا. أي نعم. يا سلام يا سلام. ده تركي محمد علي باشا. في حاجات بس هي للأسف الحاجات بعيدة شوية. هنا التاج الملكي على الكرسي. ايوه، ودول ولاد محمد علي، ابراهيم باشا وتوسم باشا. تمام. وايه بقى، قول لي اللي انت قلت لي عليه بقى اللي على راسهم ده ايه؟ اللي على راسهم ده حضرتك ده الكفن. الكفن. شايل كفن على دماغه عشان لما يروح يحارب يكفنوه على طول لو استشهد. شايل كفنه على دماغه. بصوا بقى هنا، كل أوضة فيها برايل بيشرح اللي موجود في الأوضة، فلو أي حد ضرير ممكن يجي هنا ويستمتع بالمتحف ده زي ما احنا مستمتعين. على باستر. تمام. محفور عليها أول صورة سيدنا نوح عليه السلام. تمام. على قلبها لطالون. أنا شفت دي، ممكن تشرح لي بقى دي إيه على قلبها لطالون؟ كان واحد سعادتك بيسأل واحد، بينا على مركبة الاتنين، فواحد منهم بيسأله بيقول له: أنت نازل فين؟ قال له: على قلبها لطالون، يا وصلت طالون يا غرقت. يعني عند جامع أيوة. طبعا زي ما احنا شايفين البيت في صورة جامع، يعني لازقين في بعض. نخش الجامع دلوقتي، جامع أحمد بن طولون. طبعا جامع أحمد بن طولون طبعا مشهور جدا بالنسبة لنا بسبب المئذنة بتاعته. المئذنة الوحيدة اللي السلم بتاعها خارجي مش داخلي، ودي على طراز سامراء، الجامع الكبير بتاع سامراء. هو أحمد بن طولون يعني عمل الخدمة العسكرية بتاعته هناك. أيام الدولة الطولونية كان في باب بيودي على القصر بتاع أحمد بن طولون. ممكن الباب ده، ممكن يكون الباب اللي الناحية التانية، بس كان الباب اللي هو بياخده عشان يجي يصلي كان الباب لازق في القصر. ما كانت حوالين المنطقة دي كانت مدينة القطائع اللي هي العاصمة بتاعت الدولة الطولونية. طبعا فضلش منها غير الجامع ده. بصوا المنظر ده حلو ازاي، انت ماشي كده، بصوا السيمترية بين العواميد اللي على الشمال والعواميد اللي على اليمين. بصوا الزخارف دي، حاجة رائعة. دي الصورة الايكونيك بيكتشر، الصورة الايقونية بتاعت الجامع احمد بن طولون بالمئذنة بتاعته اللي السلالم بتاعتها من بره. جامع احمد بن طولون من اكبر الجوامع اللي في مصر، وغالبا من الجوامع القليلين قوي اللي ما اتغيرش فيها حاجه. الساحه، السلم، هو هتكونوا تعبتوا بقى، انا لسه ما تعبتش. بس المنظر بقى من هنا، القاهرة، سلطان حسن والرفاعي.
القلعة ولسه دي فوق، بس فوق مقفول، ممنوع حد يطلع. بس هو المؤذن عامة كان بيطلع لحد فوق يعني. اضطريت اختم في العربية عشان البطارية خلصت من كتر التصوير. متحف جاير اندرسون مش سهل، هو جاير اندرسون شخصيا مش سهل، بس المتحف بتاعه مش سهل خالص. جنبه بقى الجامع بتاع احمد بن طولون، جامع حلو قوي. الاتنين على بعض التذكرة ب10 جنيه. يا بلاش على كم المعلومات وكم الحاجات اللي موجودة جوه من ايام العصر الفرعوني لحد العصور الحديثة. ما يتفوتش جاير اندرسون، ما يتفوتش. بس تروح وانت مستعد، معاك جايد يشرح لك او قاري على الحاجات اللي موجودة هناك. صباح التاريخ، صباح المتاحف، صباح المتحف الكبير مصر. صباح الفل عليكم.